اليوم 23/7 وهو عيد زواجي. فبنا على بلكوننا وعاليتنا بنصوركم العنب من عنبتنا. اليوم ذكرى عيد زواجي في 23/7/1964 من 46 سنة. وبالمناسبة حيكون عرس أحمد ساطع محمد سليم يوسف وإياد فهمي خالد يوسف الحج علي. جدا بعد أن كان اليوم درجة الحرارة عالية جدا خاصة وقت الظهر. هذا من عنبنا. تفضلوا على كتف من العنب وأهلا وسهلا بكم. عزة سعيد في الحارة الفوقة 23/7/2010.